عندي شوية الفينو، عندي بيضة، عندي خمارة، عندي بيضة، عندي خمارة، عندي شوية الملح، عندي شوية الزيت، عندي الخميره ديال الخبز. بسم الله على بركة الله. غنبدا معكم. عندي الماء دافي ماشي سخون بزاف. غندلكو هاد العجينة دابا. انا التصوير ما عرفتش التصوير ما. بسم الله على بركة الله. المهم ندلكها راه نرجع معكم. انا دابا كنخلط فيها. دابا نتوما كديروا هاد السفنج، كديروا الماء بشوية شوية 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 حتى كي وديلك. هو كيبغي يديلك هاد السفنج، ما كيبغيش الماء بحال الخبز، كيبغي بشوية بشوية. كل مرة دير شوية الماء. الا كان الحال سخون ديروا الماء دافي، الا كان الحال بارد ديروا الماء سخون باش كيخمر. دابا انا الحال سخون درت على الماء دافي باش هكاك غيخمر. منين نعجنها غنرجع معكم. منين نعجن هاد الخبز هاد السفنج نديركم مزيان. دابا انا الدراري ما نعطي واحد باش يصغر لي التليفون، والفيديوهات ما بقاش عندي. بغيت نشارك معكم ما بقاش عندي الفيديوهات. قلت راه نشارك معكم. المهم الا ناض شي حد راه يوريني كيفاش ندير. عييت ما نتعاقر معاهم باش يتصايبوا. دابا غندلكها مزيان ونغطيها ونخليها تخمر. ايوا العواشر مبروك، الله يدخل عليكم بالصحة والراحة وطول العمر واش ما تمنيتو ان شاء الله. الله يدخل عليكم بالصحيحه وطول العمر واش يرزق يا ربي، يرزق عليكم، الله يصلح لكم وليداتكم. هانتوما ندلكها مزيان. هي كتبغي دير هاد العجينة، كتبغي دير. ايوا بغاو السفنج، قالك حنا باغيين السفنج ماما. ايوا شحال هادي ما درتهم هادشي كثر معاهم. كسوة كتهبط كتعمر بالعجينة. هانتوما الماء بشوية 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 وانتوما كتقلقوا. بقاو ديروا فيها حتى تطلع العجينة. بقاو نتوما كدلكوا، نتوما كتزيدوا الماء، نتوما كدلكوا حتى تولي خفيفة. هاهي العجينة حنا عجناها، هي كتجي على هاد الشكل كتولي مدلوكه. هاهي العجينة تبارك الله، دلكتها مزيان خليتها خفيفة. هاهي شوف شفناها خفيفة. دابا غنخليها حتى تخمر مزيان، نخمر مزيان وعاد نبدا نطيب فيها. المهم العجينة خصها تكون خامره مزيان، هو كيبغي يكون خامر. دابا غنغطيه ونخليه يخمر، وملي يخمر الساعة غنرجع معكم نطيب. هو كيبغي يزيد بزاف. هانتوما كنشدو العجينة بحال ما هكا، كنشدو. نديرو لها شحال هكا. حيتي ها هي العجينة بحال هكا، كنسيبوها بحال هكا. الا كنديروها كنهزو الزيت هكا، كنديرو هاد الزيت باش كتنفخ. دابا ما كيكون الزيت سخون كطلع هي داك السفنجه، كطلع، كتكب عليها الزيت وهي كطلع، كتكب عليها الزيت وهي كطلع. ودبر راسو بابا، حنا كنشقاو. هاي هنا هي انا درت هاد المقله كبيرة باش كتهز. انا كنديرو كبير، كيعجبني كبيرة. هاد المقله كتهز بزاف تبارك الله، راه جات كبيرة. احنا قلبنا الاولى. هذه الثانية باقا صفر. ايوا هاد الذكرى كل واحد باش كيحتفل، شي كيحتفل بالسفنج، شي كيحتفل كله باش كيحتفل، ماشي فحال فحال. احنا ما نضناش بكري، يلاه يلاه نضنا صافي. السلام عليكم، صباح مبارك عليكم كاملين. ها السفنج كيفاش كيجي، كيفاش خرج النتيجة النهائية، ونوريكم كيكة وداكشي. الطابله ديال الفطور متواضعة، شي حاجة قليله صافي. ونحطو دابا على الطابله نفطرو. الطابله ديالنا ها هي وجدنا، ما درنا لا خبز لا والو، ما عندنا ما ندهنو. ايوا صافي. الصباح جاو الجيران، الصباح جابوا لنا كل كذوقوا من داكشي اللي صايبو، كل واحد كيذوق. حنا غنفطرو ونصيفطو حقنا صافي. وهادو الطباصل اللي جابو لنا الشيال، واخا ما درناش، ما جبناش، ما درناش الشيال، راه جابوه لنا، والبغرير. وتما الحلوة ديال الغراف، واحد جارتنا ديما كدير ديك الحلوة ديال الغراف كل عيد كديرها عندهم، كتجي الصراحة زوينة مقرمشه واعرة، كتذوقنا منها، الله يعطيها الصحة.